بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. السلام عليكم ورحمة الله. نكمل مع نهاية الدورة الأساسية لشعبة علوم تجريبية بكالوريا 2015. جي دو إكس يساوي 1 ناقص 2 إكس ناقص أس 2 إكس ناقص 2 و إف دو إكس يساوي إكس أس 2 إكس ناقص 2 ناقص إكس زائد 1. مجموع التعريف هنا تساوي آر. المطلوب حساب النهايات بجوار دياف ولا عند أطراف دياف. بكالوريا 2016 جي دو إكس يساوي 2 أس إكس ناقص إكس مربع ناقص إكس. اف اكس تساوي اكس مربع سيس اكس قسمة سيس اكس ناقص اكس. هذا من بين اصعب ثاني الشهادات، كاينش 2013 و 2016 بالنسبة للشعبة علوم تجريبية. بكالوريا 2016 الموضوع الثاني اف اكس تساوي 2 ناقص اكس مربع سيس 1 ناقص اكس ديال تساوي ار. بكالوريا 2019 جي دو اكس تساوي سيس اكس ناقص او ضرب اكس و اف اكس تساوي سيس اكس ناقص 1 على 2 او في اكس مربع. دي اف هي دي جي تساوي ار. بكالوريا 2020 جي دو اكس تساوي 2 اكس مربع زائد 2 اكس ناقص 2 اكس أس اكس. اف دو اكس تساوي ناقص 1 زائد 2 أس اكس قسمة أس اكس ناقص اكس. ختاما هنا دي اف و دي جي تساوي ار. ختاما بكالوريا 2021 جي دو اكس تساوي 1 زائد اكس أس ناقص اكس ناقص 1 و اف اكس تساوي اكس ناقص اكس زائد 1 ضرب أس ناقص اكس ناقص 1. ركز. ها يا جماعة الحل ذكرونا في النهايات بالقوانين. قلنا سيد زائد ما لا تساوي نا زائد ما لا نهاية، سيد زائد ما لا نهاية قسمة زائد ما لا تساوي نا زائد ما لا نهاية، سيس ناقص ما لا نهاية تساوي نا صفر موجب، ناقص ما لا نهاية سيس ناقص ما لا تساوي نا صفر سالب. هذه باختصار شديد. معناتها هادو اختار خليها في الباك كتبها في البريون واخدم. هاي بكالوريا 2015. ليميت جي دو اكس لما اكس تساوي الى ناقص ما لا نهاية ناقص ما لا نهاية. هاي ركز واش تساوي لي ليميت اكس تساوي الى ناقص ما لا نهاية 1 ناقص 2 اكس ناقص أسيت 2 اكس ناقص 2. شوف معايا نبدا بهذه. هذه كون اكس تؤول الى ناقص ما لا نهاية، النتيجة هنا الأس واش تساوي ناقص ما لا نهاية، هذه تقرأ ناقص ما لا نهاية. أسيت ناقص ما لا نهاية هاي قدام واش تساوي صفر. تسمى النتيجة هذه كامل وين تؤول إلى صفر. زيد هذه فهمناها. ناقص 2 في ناقص ما لا نهاية، تسمى النتيجة هذه واش تساوي لنا زايد ما لا نهاية. فوالا هذا صفر مديرش عليه. 1 زايد ما لا تساوي زايد ما لا نهاية. هاي النتيجة تاعنا. قولي لي أن كيما قادر تبدا بها هاد الكتيبة هادي قادر تبدا بها، قادر تقول ليميت 1 ناقص 2 اكس و اكس وين تؤول إلى ناقص ما لا نهاية النتيجة تساوي زايد ما لا نهاية. هادو الأسهم هادو عبر عليهم. وليميت اكس تساوي الى ناقص ما لا نهاية أسيت 2 اكس ناقص 2 ماذا تساوي صفر. إشارة الصفر هنا غير مهمة. مادام نهاية هذا تساوي زائد ما لا نهاية ونهاية هذا تساوي صفر، تسمى النتيجة ليميت جي واش تساوي زائد ما لا نهاية. هذا ما كان باختصار شديد. نزيد بجوار زائد ما لا نهاية ليميت جي دي اكس لما اكس يساوي زائد ما لا نهاية تساوي ليميت اكس تساوي الى زائد ما لا نهاية 1 ناقص 2 اكس ناقص أسيت 2 اكس ناقص 2. قلنا جماعة ما نبدلوش العبارة حتى يصرا مشكل، قادر كي تعوض تخرج النتيجة طول، قادر ما كاينش مشكل خلاص. هاي تسمى ما تسرعوش، ماشي تسرع انت تحفظ تقول هما فين خرجوا اكس مشترك ولا أسيت اكس هادو هما الطرق وبالك ما كاينش مشكلة خلاص. عوض وشوف الساعة. هاي كي اكس دي دوكا زايد ما لا نهاية تسمى النتيجة هادي كم؟ هادي كم؟ ناقصة ما لا نهاية. وهذا هاك شوف معايا كي اس دي زايد كي اكس دي زايد ما لا نهاية تسني في زايد ما هي زايد ما هي ضيف لها ناقص 2 ما عندهاش معنى، تسمى الأس أو يساوي زايد ما لا نهاية. أسيت زايد ما لا نهاية واش تساوي زايد ما لا نهاية قدامك مضروبة في الناقص، تسمى هادي تاني تقرأ ناقصة ما لا نهاية. ناقص 100 ناقص 100 واش تساوي ناقص 100 تسمى هنا ما صراحة حتى مشكل ما عنديش مشكل عليها نخرج اكس ولا أسيت اكس.
هنا لأن هاي التفاصيل ليميت 1 ناقص 2 إكس، إكس من تؤول إلى زائد ما النتيجة تساوي ناقص ما لا نهاية، وليميت إكس تؤول إلى زائد ما لا نهاية تاع ناقص أسية 2 إكس ناقص 2 النتيجة تساوي ناقص ما لا نهاية كذلك، يعني مجموع واش راح يبدلنا ناقص ما لا نهاية. هذا ما كان سي بون الجي أنا فاهمينها. حاضرنا على الإف، دوكا إف ركز ليميت ار دو إكس لما إكس تساوي إلى ناقص ما تساوي ليميت إكس تساوي إلى ناقص ما لا نهاية إكس أسيس 2 إكس ناقص 2 ناقص إكس زائد الواحد. سي بون. ها يا جماعة الطريقة مماثلة. شوف لهنا هذه القراءة صحة ناقص ما لا نهاية أسيت ناقص ما لا نهاية، ناقص ما أسيت ناقص ما في الحقيقة تساوي صفر. وشو نقدروا نبرهنوا عليها؟ حنا تفهمنا اللي يكون هنا المقدار اللي يكون في الأس يكون هنا، تسمى كي تعود هنا إكس لازم هنا ثاني إكس، كي تعود هنا 2 إكس ناقص 2 هنا ثاني 2 إكس ناقص 2. داكور، هذه ما فيهاش إشكال. معناتها هذه ودوك نحطوها صفر ونقول لك هاو علاه، راني نعطيك الدليل صحة. هذه تؤول إلى صفر، باسكو القراءة قاعد نقراو فيها ناقص 100 ناقص 100 النتيجة تساوي صفر، ودوك نبرهنوا عليها. وهذه ناقص 100 تساوي زائد 100 ضيف لها واحد زائد ما لا نهاية، تسمى النتيجة واش تساوي زائد ما لا نهاية. هاو لأن هاو التعليل يا جماعة. شوف هنا دوكا نساوي وحدة من الزوج، هي هادي ترجحها إكس، هي هادي ترجحها 2 إكس ناقص 2. داكور، شوف الآن هاو الإثبات ليميت إكس تساوي إلى ناقص ما لا نهاية. هادي إكس ماهيش مساعدتنا، واش نديرو؟ تقول إكس في دوكا هنا واش نديرو حنا؟ نضرب في 2 إكس ناقص 2 تساعدك نسى 2 إكس ناقص 2 نضرب ونقسم عليها. شغل ما درت والو. في أسيس ماذا؟ 2 إكس ناقص 2 هاك. هاي واش كنت نهضر أنا. كيعود عندك قوس هنا 2 إكس ناقص 2 لازم نفس القوس صح. واش تساوي ليميت إكس تساوي إلى ناقص ما لا نهاية إكس يسمى 2 إكس ناقص 2 في 2 إكس ناقص 2 أسيت 2 إكس ناقص 2. هاني برهنت لك عليها. شوف هنا خي بجوار زائد ما لا نهاية جماعة الدوال الناطقة، خي النهاية نهاية أكبر أس، يعني بالدرجة يهضروا الكبار هكا أكبر أس. تسمى النهاية تاع هذا كم؟ من الآخر باختصار تساوي نص، تساوي 1 على 2. هذه نتيجتها تساوي 1 على 2. وهذه هاي ناقص 100 أسيت ناقص 100 وشوية قوسات متشابهان، تسمى هذه نتيجتها كم تساوي صفر، وهذه نتيجتها كم تساوي 1 على 2. 1 على 2 مضروبة في صفر كم تساوي صفر. على هذيك الغينة هذا، على هذه الغينة. سي بون فهمنا. كاين أكثر لكم بالطرق، وقادر نرجع هذه تشبه هذه نرجع نحطوها مثلا إي وتكتب الإكس هذا بدل الإي تاني تصلح تخرج عادي. لا علينا. زدنا مثال بجوار زائد ما لا نهاية، النهاية الأخرى عفوا. ليميت إكس يؤول إلى زائد ما لا نهاية تاع نفس الدالة عبارة اف إكس تساوي إكس أسيت 2 إكس ناقص 2 ناقص إكس زائد 1. ها يا جماعة جوار زائد ما اسكو عندي مشكلة؟ هل توجد مشكلة؟ نعم. هنا رانا أمام حالة عدم تعيين مشكلة زائد ما لا نهاية ناقص ما لا نهاية. شوف عوض، هذه زائد ما لا نهاية أسيت زائد ما هي تسمى هذه نتيجتها تساوي زائد ما لا نهاية، وإكس هنا تدي زائد ما مع الناقص واش تولي؟ ناقص ما لا نهاية. رانا أمام حالة عدم تعيين بالشكل زائد ما لا نهاية ناقص ما لا نهاية. في إزالتها جماعة كي شفنا في الحصة الماضية ساعات نخرجو إكس ساعات نخرجو أسيت إكس كيما وصيت كيما هنا واش ديرتها؟ هنا يمكن استخراج الإكس، تقدر تخرج إكس كعامل مشترك. تخرج إكس عامل مشترك. هاي ليميت إكس تؤول إلى زائد ما لا نهاية، عندي إكس في أسيت 2 إكس ناقص 2 ناقص 1 زائد 1 قسمة إكس. نروح عوض. هاي 1 على زائد ما تؤول إلى صفر، هذه نتيجتها كم؟ زائد ما لا نهاية، وهذه نتيجتها كم؟ زائد ما لا نهاية. تسمى العارضة يا جماعة كيفاش تقرا العارضة كامل
زائد ما لا نهاية نقص لها واحد وزيد لها صفر، تسمى زائد ما لا نهاية، تقرأ زائد ما لا نهاية. زائد ما لا نهاية ضرب زائد ما لا نهاية واش تساوي لنا؟ تساوي لنا زائد ما لا نهاية. هذا ما كان. هذا هو باك 2015. اوكي. alors دوكا رحنا ل 2016. هايا بكالوريا 2016. ها واش مدو لنا هنا؟ عندنا جي دو اكس ماذا تساوي 2 و6 اكس ناقص اكس مربع ناقص اكس. ها يا جماعة قلنا ما نبدلوش في العبارة حتى يصرا لنا مشكلة. ليميت بجوار ناقص ما لا نهاية واش يساوي؟ ليميت اكس يؤول إلى ناقص ما لا نهاية 2 و6 اكس ناقص اكس مربع ناقص اكس. عوض بالعقل وشوف، إذا كان صرا مشكل استعمل فيه. هاي و6 ناقص ما هنا كم تساوي؟ صفر. هادي تساوي صفر. بالنسبة لهادي هاي ناقص ما لا نهاية كيتربحها. ماذا تساوي؟ زائد ما لا نهاية مضروبة في الناقص. ماذا تساوي؟ تساوي ناقص ما لا نهاية. ناقص ما لا نهاية. ناقص ما لا نهاية ماذا تساوي؟ زائد ما لا نهاية. سما صار لنا مشكل، سما رانا أمام حالة عدم تعيين من الشكل زائد ما ناقص ما لا. بصح نتا المشكلة وين صرات؟ صرات سهلة برك. سما هادي باش مقلقتني النتيجة تحسب صفر. هادي دار لها هادي دوزيام اني هادي. هنا تحب تخرج اكس مربع، تحب تخرج اكس لهنا برك كيما حبيت. هاي إزالتها هايا نستخرج اكس عام مشترك. هاي ما مبدلوكمش في الطرق بزاف. عام مشترك مقصود لهنا برك، هنا تكفيك سي با بقى نخرج للحد هذا كامل. هايا ليميت اكس تؤول إلى ناقص ما لا نهاية 2 و6 اكس. قلنا ما عندناش معاه مشكلة. لا حبيت تخرج ناقص اكس خرج ناقص اكس كيما حبيت. هنا واش يبقى لي؟ يبقى لي اكس زائد واحد. عاود ردها كيما كانت باش تشوف روحك كاين صحيح ولا غلط. ناقص اكس في اكس ناقص اكس مربع ناقص اكس في واحد ناقص اكس. هاك مليح. هيا عوض وفرا المشكل تاعك. شوف هنا هادي قلنا البين بلي تؤول إلى صفرا. هادي ناقص ما هي واش تساوي؟ تساوي زائد ما لا نهاية. وهادي القوس وين تؤول إلى ناقص ما لا نهاية. بصح دوكا عندي ضرب زائد ما هي ضرب ناقص ما هي واش يساوي؟ يساوي ناقص ما لا نهاية. بسيط. هذا ما كان. نخدمو بالعقل برك. هيا بجوار زائد ما لا نهاية ليميت جي دو اكس لما اكس يساوي زائد ما تساوي ليميت اكس يساوي زائد ما لا نهاية. عندي 2 و6 اكس ناقص اكس مربع ناقص اكس. كيما وصيتكم هنا ما تبدلش الساعة، ما تخرجليش العام المشترك حتى يصرا مشكل، يعني حتى تلقى حالة عدم تعيين. بالك هنا ما تعوض تخرج. داكور. هاي هنا واش عندنا؟ عندنا سي زائد ما تساوي زائد ما لا نهاية. هنايا زائد ما هي مربع زائد ما هي مضروبة في الناقص ناقص ما هي. تسمى صار لنا مشكل. هنا صار لنا مشكل. حالة عدم تعيين من الشكل زائد ما لا نهاية ناقص ما لا نهاية إزالتها. ها يا جماعة حنا مافين نخرجو يا اكس عام مشترك يا اس هي عام مشترك. تقدر تخرج لهنا اكس مربع كاريمون عام مشترك اكس مربع تخرجو كعامل مشترك. شوف له واش راح نلقى؟ ليميت اكس يؤول إلى زائد ما لا نهاية اكس مربع في عندي 2 و6 اكس قسمة اكس مربع ناقص واحد ناقص اكس على اكس مربع. يا جماعة نختزلوها باه منطولوش تبقى واحدة على اكس. هاكون رجعها كيما كانت تفهمني واش درت. اكس مربع في هذا تختزل تبقى 2 و6 اكس. هذا في هذا ناقص اكس مربع صحيح. هذا في هذا بعد اختزال تبقى ناقص اكس صحيح. راك صحيح. هاي هكا وفرا المشكل تاعك. عندي اكس مربع يعني بمعنى زائد ما هي مربع تساوي زائد ما لا نهاية والسي زائد ما لا نهاية على زائد ما لا نهاية مربع. اخي قلنا سي اكس هي الاسرع بجوار زائد ما لا زائد المقارن. معناه هذه وين تؤول إلى زائد ما لا نهاية. هذه وين تؤول واحدة على زائد ما تؤول إلى صفر. هنا النتيجة يعني نتيجة العارضة واش تساوي؟ زائد ما لا نهاية ناقص واحد وناقص صفر. تسمى زائد ما لا نهاية. تسمى العارضة تقرأ زائد ما لا نهاية. زائد ما لا نهاية ضربا زائد ما واش تساوي؟ تساوي زائد ما لا نهاية. فراس هذا المكان باختصار شديد. داكور يا جماعة.
سي بون. هذا باك 2016 دالا جي سي بون. زيد دالا اف. اف اكس واش تساوي اكس مربع أس اكس قسمة أس اكس ناقص اكس، ودي اف هنا ماذا تساوي ار. تساوي ار. هنا يا جماعة ليميت ار دو اكس لما اكس يساوي الى ناقص ما تساوي ليميت اكس مربع أس اكس قسمة أس اكس ناقص اكس. اكس من تساوي الى ناقص ما لا نهاية. هاي هادي اكس. ها يا جماعة قلنا ما نبدلوش العبارة حتى يصلنا مشكل الكسر هنا. هادي اسكو قريتها هنا كاينة هنا في التلخيص ولا مكانش. ناقص ما لا نهاية مربع يعني أس ان. ها كيما هادي أس ان هكا. ها أس ناقص ما هي قريناها هادي. تسمى هادي عندك الحق تحطها طول واش صفر. متهمش الإشارة تاع صفر متهمنيش. أس ناقص ما هي هادي كم تساوي؟ تساوي صفر كذلك. تساوي صفر. هاي وهنا ناقص ما لا نهاية تسمى هادي اللي بالضرب نتيجتها كم. هادي النتيجة تاعها كم؟ زايد ما لا نهاية. السؤال اسكو صفر على زايد ما لا نهاية هل تعتبر حالة عدم تعيين؟ الجواب لا. الجواب لا. هنا النتيجة واش تساوي؟ تساوي صفر كتوضيح. ها كتوضيح هادي مش محتمل تكتبها صح. صفر على زايد ما لا نهاية يا جماعة اللي ما فهمش مش حالة عدم تعيين. تساوي صفر في واحد على زايد ما لا نهاية. واحد على زايد ما لا نهاية كم تساوي؟ صفر. صفر موجب به ما تهمنيش الإشارة المهم صفر. صفر في صفر واش يساوي؟ يساوي صفر. تسمى ماهيش حالة عدم تعيين. تسمى هنا ما كاين لا تخرج العام مشترك ولا أو ما عندكش مشكل أصلا يعني مع تعوض تخرج. داكور. ثم في الباك تقول لي ان الليميت تاع هادي تساوي صفر والليميت تاع هادي تساوي صفر. تسمى لي فلاش عبر عليهم اكتبهم له. سي بون. معليش نكمل لكم الإجابة. ها قال لي لأن ليميت إكس مربع أس إكس تساوي إلى ناقص ما تساوي صفر، وليميت إكس تساوي ناقص ما لا نهاية تساوي أس إكس تساوي صفر. ثلاثة هذا مكانين. هيا بجوار زائد ما لا نهاية. ليميت اف دو إكس لما إكس تساوي زائد ما تساوي ليميت إكس تساوي زائد ما لا نهاية إكس مربع أس إكس قسمة أس إكس ناقص إكس. هنا يا جماعة عندنا حالة عدم تعيين. كيما هنا هاي أس زائد ما ناقص ما لا نهاية حالة عدم تعيين. راح دير إزالة التحاطر يعني واش محتمة مام حالة عدم تعيين واش محتمة تخرجها في الباك ما عليها والو. هيا هنا يا جماعة إليكم الخط كفاية ندير في رايك واش نقدرو نديرو. تقدر تستخرج الأسية هنايا نستخرج أس إكس عامل مشترك في المقام باه نختزلها مع نقدرو نختزلوها مع البسط هكا. هايا عندي ليميت إكس مربع مضروبة في أس إكس قسمة أس إكس في واحد ناقص إكس قسمة أس إكس تساوي تختزل هذا مع هذا هاك إكس من يؤول إلى زائد ما لا نهاية. شوف معايا هنا هادي يا جماعة هادي كيفاه قاعد تقرا فيها نتا زايد ما لا نهاية سيت زايد ما لا نهاية تسمى المقلوب تاع هادي كي تقراها هكا تحطها زايد وكنت تقراها بالمقلوب زايد ما هي على زايد ما لا نهاية واش تساوي لنا بواحد على زايد ما واش تساوي صفر. تسمى هادي تقرا صفر نتيجتها واش تساوي صفر. شوف لهنا تسمىها واش بقى لك نتا في النهاية تاعك بقات لك هادي هاك إكس مربع على واحد إكس مربع على واحد تسمى زايد ما مربع على واحد كم تساوي زايد ما لا نهاية. هذا ما كان داكور. تقدر نتا تزيدنا هنا لأن ليميت إكس قسمة سيت إكس من تساوي إلى زايد ما واش تساوي لي صفر. هذا المكان هذاك اختزلتو سي با لابين تهضرو عليه. خلاص زيد في 2016 في الموضوعين طاس ديال الأسية. نروح نزيد الموضوع الثاني. ها الموضوع الثاني عندنا اف دو إكس واش تساوي 2 ناقص إكس مربع سيت واحد ناقص إكس. دالة رائعة هادي تاني. هاهي
النهايات ليميت إكس تساوي إلى ناقص ما لا نهاية، واش تساوي لي؟ ليميت إكس تساوي إلى ناقص ما لا نهاية 2 ناقص إكس مربع أسيت 1 ناقص إكس، 1 ناقص إكس. ها يا جماعي بجواب ناقص ما قلنا نعوضو الساعة. هايا عندك أسيت ناقص ما كي إكس هذا تحطها في بلاصتو ناقص ما ناقص ما واش تساوي؟ زايد ما لا نهاية، تسمى هذا كامل زايد ما لا نهاية تقرا. أسيت زايد ما لا نهاية واش تساوي؟ زايد ما لا نهاية، هذه كاملة تسمى تقرا زايد ما لا نهاية. سي بون. زيد هذه ناقص ما مربع كتقرا زايد ما لا نهاية مضروبة في الناقص، فتتقرا ناقص ما لا نهاية، ناقص ما ضرب زايد ما واش تساوي لي؟ تساوي ناقص ما تسمى شحال تعد 90. زيد هاتني ما عنده حتى معنى، تسمى الناتجة واش تساوي ناقص ما لا نهاية. وهاو علاه، لأن الشي اللي كنت تهضر فيه هنا كتبو، لأن ليميت بلا ما تكتر التفاصيل أسيت 1 ناقص إكس لما إكس يؤول إلى ناقص ما الناتجة تساوي زايد ما لا نهاية، وليميت إكس تؤول إلى ناقص ما لا نهاية تاع ناقص إكس مربع الناتجة واش تساوي لي؟ ناقص ما لا نهاية. تسمى الجداء تاعهم يخرج ناقص ما، على هاديك كتبنا لك الناتجة هكا. بيان راه بجوار زايد ما لا نهاية بجوار زايد ما لا نهاية ليميت اف اكس لما اكس يساوي زايد ما لا بجوار زايد ما لا ديما نخمم في هادي فكر في هادي وفي هادي، والله المقلب صحا هذا ما كنتبعدش بزاف. واش تساوي؟ تساوي ليميت اكس يساوي إلى زايد ما لا نهاية عندي 2 ناقص إكس مربع أسيت ماذا؟ 1 ناقص إكس. ها يا جماعي هنا بعد التصاوير راح تلقى ناقص ما لا نهاية أسيت ماذا؟ ناقص ما، بصح هنا المقدار هذا وهذا ماهمش كيف واش تفاهمنا حنا البيد لازم يكونوا كيف. دونك نتا لهنا واش تكتب لي؟ واش تكتب لي؟ ليميت حنا قلنا بجوار زايد ما ديما من الحالة هذه الله نقلب صحا. هنا واش دير نتا؟ نتا ماذا بيك كون جات الإكس هادي كون جات ناقص سيس إكس كون جات لتحت هاك ما تولي تشبه لهادي. إذا هنا نقدر نكتب هكا ليميت إكس تساوي إلى زايد ما لا نهاية 2 ناقص إكس، شوف معايا إكس مربع قسمة هذا كون نهبطوه لتحت واش راح يولي؟ أسيت ناقص 1 زائد إكس. هاي بالديطاي كنت قادر نهبط أسيت إكس برك ونخلي واحد الفوق صار ماشي مشكل، المهم افهم برك ليميت 2 ناقص إكس مربع قسمة أسيت ناقص 1 هاي بالتفصيل الممل في أسيت إكس وإكس وين تؤول إلى زايد ما لا نهاية. ودوك نختصر لك يعني دوك نقول لك في الباك كيفاش تقدر تكتب الطول ليميت 2 ناقص إكس مربع قسمة أسيت إكس في أسيت 1 اللي هي شتي القوة هادي سالبة عاود ترجعتها الفوق. انت قادر في الباك يعني من هنا من هادي كتب لي طول هادي بلا ما تكثر علينا بلي ديطاي هادو. داكور انا المهم باه تفهم باه تفهم نتا اختار خلاف عاد كتبها طول. اسكو كاين مشكل فراهي فلا مشكل صاي. دوك انت هذيك فاش تقرا فيها زايد ما لا نهاية مربع خي زايد ما لا نهاية على أسيت زايد ما لا نهاية قاعدين نقراو فيها هكا بلا مقلب تاع هادي على هادي يساوي 1 على زايد ما يساوي صفر. هذه قاعدة قانون قريتو تسمى هذه ناتجة هاكم تساوي صفر. كي هادي تساوي صفر تسمى راح تدي معها تسمى راح يبقى لي غير 2 تسمى الناتجة هنا ماذا تساوي 2. هذا المكان راني قلت تخدم بشوية برك قوانين هادو ديما يكونوا قدامك. داكور راك بالخدمة تخدمهم سي بون فهمناهم. زيد رحنا البكالوريا 2019. واش طاحنا في 2019 بدونا زوج دوال. 2019 بدونا زوج دوال جي دو إكس تساوي أسيت إكس ناقص أو ضرب إكس. هاي نبداو الساعة بالحاجة هضرنا الساعة على جي ليميت جي دو إكس لما إكس يساوي إلى ناقص ما لا نهاية تساوي ليميت هادي ساهلة مش حاجة أسيت إكس ناقص أو ضرب إكس وإكس يساوي إلى ناقص ما لا نهاية. شوف معايا وقلتلكم من قبل احضر الخلط أسيت إكس هادي أو أس وهادي أو ضرب مش كيف الدليل أسيت ناقص ما لا نهاية هادي تساوي إلى صفر تساوي إلى صفر
بصح انت هادي اكس كيتدي ناقص ما لا نهاية مضروبة في ناقص او تولي تقلح ناقص او في ناقص ما لا نهاية واش تساوي زائد ما لا نهاية مش كيف اتونسيون فوالا نجيبو زائد ما لا نهاية ليميت جي دي اكس لما اكس يساوي الى زائد ما تساوي ليميت اكس يساوي الى زائد ما لا نهاية 6 اكس ناقص او اكس. عندنا حالة تعادل مساوية بصح خفيف حاجة خفيفة ها واش هي من الشكل زائد ما لا نهاية ناقص ما لا نهاية. عندنا هنا حالة عدم تعيين من الشكل زائد ما ناقص ما ماهيش حاجة صعيبة هذه نورمالمون تيقولها كامل خرج اكس برك كي تخرج اكس كعامل مشترك راح يفرق المشكل تاعك إزالتها تخرج اكس كعامل مشترك فقط. ها كمل اوكي ليميت جي دي اكس لما اكس يقول الى زائد ما تساوي ليميت اكس في ها واش يبقى لي هنا 6 اكس قسمة اكس ناقص او هذا المكان. هاي هذه وين تؤول الى زائد ما لا نهاية وهذه 6 زائد ما لا واش تساوي زائد ما لا كذلك ناقص هذه ما نديروش عليها باسكو رقم ناقص 2.718 زائد ما ضرب زائد ما واش تساوي زائد ما لا نهاية انتهى صحيح. نروح زيد هاد الاف اف دو اكس واش تساوي 6 اكس ناقص 1 على 2 في او في اكس مربع تقريبا نفس المشكلات نفس المخارج. ها يا جماعة ليميت اف دي اكس لما اكس يساوي الى ناقص ما لا تساوي ليميت 6 اكس ناقص 1 على 2 في او في اكس مربع اكس وين تساوي الى ناقص ما لا نهاية. هاي 6 ناقص ما تساوي الى صفر هنا ناقص ما مربع كم تساوي زائد ما لا نهاية مضروبة في او زائد ما مضروبة في ناقص نص تسمى النتيجة تولي تقرأ ناقص ما لا نهاية الناتجة ناقص ما سي بون ما صرالناش مشكل هنا. بجيو زائد ما كاينة مشكلة صغيرة ليميت اكس يساوي الى زائد ما لا نهاية واش تساوي ليميت 6 اكس ناقص 1 على 2 او اكس مربع ها اكس وين يؤول الى زائد ما لا نهاية. اللي كان قبيل خرجت نتا اكس باسكو هنا عندك اكس هنا كان عندك اكس مربع خرج اكس مربع باه ما تبقالكش حالة تعادل مساويين هذه هي. هاي حنا عندنا نفس حالة تعادل مساويين عندنا حالة تعادل مساويين بالشكل زائد ما هي ناقص ما لا نهاية وقلنا باش ما تخرجها في الباك حالة تعادل مساويين بالشكل زائد ما لا نهاية ناقص ما لا نهاية. في الإزالة يا جماعة إزالتها قلنا باش محتمل تخرجها في الباك نستخرج إكس مربع عامل مشترك ليميت إكس يؤول إلى زائد ما لا نهاية إكس مربع في 6 إكس قسمة إكس مربع ناقص 1 على 2 في أو هذا مكان. هاي هذه وين تؤول زائد ما لا نهاية وهذه وين تؤول زائد ما لا نهاية. هنايا ها زائد ما لا تنقص لها 1 على 2 أو ما يبانش معاها تسمى النتيجة واش تساوي نفسها زائد ما لا نهاية سي بون. نروح البكالوريا دركا 2020 نورمالمون تسطح دركا الصورة تاع النهايات واش يبانو صعاب. هاي عندي ليميت جي دي اكس لما اكس يساوي الى ناقص ما لا نهاية تساوي نو ليميت اكس يساوي الى ناقص ما لا نهاية 2 اكس مربع زائد 2 اكس ناقص 2 اكس و 6 اكس. فوالا ها يا جماعة لا هنا ما عنديش مشكل هادي تؤول الى صفر ناقص 106 ناقص 100 تساوي صفر. هنا عندنا حالة عدم تعيين هنا بركة عندنا حالة عدم تعيين حالة عدم تعيين بالشكل زائد ما لا ناقص ما لا نهاية. في الإزالة تسمى ديالنا الإزالة لهنا بركة هو داز علينا حالة كيما هادي اوكي
خرج اكس ولا اكس مربع كيما حبيت، خرج اكس بزاف. ليميت اكس في عندي 2 اكس، 2 اكس زائد 2 ناقص 2 اكس أس اكس، اكس وين تؤول الى ناقص ما لا نهاية. هذه قلنا قبيل بلي تؤول صفر، هذا ناقص ما لا نهاية وهذا كذلك ناقص ما لا نهاية. النتيجة واش تساوي؟ زائد ما لا نهاية. ثلاثة هذا المكان. بجوار زائد ما لا نهاية، هاي بجوار زائد ما لا نهاية، لما تجي دو اكس لما اكس يؤول زائد ما لا نهاية تساوي ليميت اكس يؤول إلى زائد ما لا نهاية 2 اكس مربع زائد 2 اكس ناقص 2 اكس أس اكس. ها يا جماعة، ها واش نقدرو نخرجو؟ عندك هنا زائد ما لا نهاية وهنا عندي زائد ما لا نهاية وهنا تخرج ناقصة ما لا نهاية. رانا أمام حالة عدم تعيين، حالة عدم تعيين من الشكل ماذا؟ زائد ما لا نهاية ناقصة ما لا نهاية. إليك الخط إزالتها. هاي واش نقدرو نخرجو؟ حنا مارفين نقولو نستخرج يا أس إكس يا إكس. هاي نستخرج أس إكس كعامل مشترك. واش راح نلقى؟ ليميت إكس يؤول إلى زائد ما لا نهاية أس إكس في عندي 2 إكس مربع قسمة أس إكس زائد 2 إكس قسمة أس إكس ومن بعد ناقص 2 إكس 2 إكس. فوالا واش تساوي؟ راح تخرجت أس إكس بهادو نلغيهم. هنا بانو لي هادي نقراها زائد ما لا على بسيت زائد ما لا نقراها العكس هادي. هنا هادي تؤول صفر وهادي تؤول صفر. وهادي وين تؤول؟ تؤول إلى زائد ما لا نهاية وهادي وين تؤول إلى ناقص ما لا نهاية. زائد ما لا نهاية ضربة ناقص ما واش تساوي لنا؟ ناقص ما لا نهاية. هذا المكان. سي بون. زيد بكالوريا 2020 عبارة اف، عبارة اف. هاي بكالوريا 2020 زيد كملنا عبارة اف، بقات لكم 2021 وهو انتهى. هذا المكان. تولي على بالك بلي باك العلمي كامل من 2008 حتى 2021. هاي ليميت ار اكس لما اكس يساوي الى ناقص ما مجموعة تعريفي اعرى ليميت ناقص 1 زائد 2 أس اكس قسمة أس اكس ناقص اكس و اكس وين تكون إلى ناقص ما لا نهاية. هاي عوض. إذن ليميت ار دو اكس لما يساوي إلى ناقص ما لا تساوي ليميت ناقص 1 زائد 2 أس اكس قسمة أس اكس ناقص اكس اكس وين يؤول إلى ناقص ما لا نهاية. هاي نعوض. أسيت ناقص ما يكون تساوي صفر أسيت ناقص ما يكون تساوي صفر. عندنا ناقص ما لا نهاية تساوي زائد ما لا نهاية. هنا حذر يا جماعة، صفر قسمة زائد ما لا نهاية لا تمثل حالة عدم تعيين وإنما تساوي صفر. تسمى النتيجة هنا جماعة واش تساوي؟ تساوي ناقص 1 ناقص 1. كتوضيح. ركز توضيح. هنا صفر قسمة زائد ما لا نهاية هاهي تساوي في الحقيقة صفر ضرب 1 على زائد ما لا نهاية تساوي صفر ضرب صفر موجب بعد زائد ما صفر موجب. صفر في صفر موجب واش يساوي؟ يساوي صفر. باختصار ليميت اف دو اكس لما اكس يساوي الى زائد ما لا نهاية تساوي ليميت اكس يساوي الى زائد ما لا نهاية. عندنا 1 زائد 2 أس اكس قسمة أس اكس ناقص اكس تساوي. هنا رانا امام حالة عدم تعيين بشكل ما لا نهاية على ما لا نهاية ولا نقول هنا زائد 100 ناقص ما لا نهاية. المهم كان عندك مشكلة ما تقدرش تخدم. نستخرج هنا باستخراج أس اكس كعامل مشترك باش محتماس كتبها. هاي
ماذا نجد؟ ليميت اف دي اكس لما اكس يعود الى زائد ما لا نهاية تساوي ليميت اكس يعود الى زائد ما لا نهاية واحد زائد 2 أسيس اكس قسمة أسيس اكس في واحد ناقص اكس قسمة أسيس اكس. سي بون. هاي هنا نختزل، خرجنا أسيس اكس مع أسيس اكس وباه نختزلو هادي تختصر مع هادي. شوف هنا عندك هنا زائد ما لا نهاية لا أسيس زائد ما لا نهاية تسمى المقلوب تاع هادي، بمعنى هادي تلغى، هادي تعود إلى ماذا؟ إلى صفر. هاي شوفوا واش بقى هنا، هادي اختزلتها مع هادي وهادي راحت لصفر، تسمى واش بقى لك؟ راك معايا؟ تسمى 2. ها واش نزيدو لها؟ نزيدو لها الواحد، تبقى النتيجة واحد زائد 2 هذا تساوي 3. يعني باختصار شديد بجوار زائد ما لا نهاية يا جماعة أسيس إكس هي الأسرع، معنى هذا ناقص إكس هذا ما عنده حتى تأثير في النتيجة. هنا كي تختزل أسيس إكس مع أسيس إكس تختصر تبقى هنا 2 ضيفها لواحد تلقى النتيجة 3، يعني بالنظر راهي باينة بلي راح تخرج 3. داكور. نكمل بكالوريا 2021. ها يا جماعة اختبروا معلومات بكالوريا 2021 عبارة اف دو اكس. كاينة مشكلة صغيرة في عبارة اف، وهاي ليميت اف دو اكس لما اكس يؤول، شوف نبداو بالحاجة السهلة اللي مفيهاش مشكل، زائد ما لا نهاية مفيهاش مشكل. واش تساوي؟ ليميت اكس ناقص اكس زائد واحد أسيس ماذا؟ ناقص اكس ناقص واحد، و اكس وين تؤول؟ إلى زائد ما لا نهاية تساوي. شوف معايا لهنا كاين طريقتين. هنا القراءة جماعة كيفاش تكون؟ ناقص هاهي ناقص ما لا نهاية أسيس ناقص ما لا نهاية، ونفس القوسة نفس القوس. تسمى تقدر تكتبها هكا كطريقة أولى، ليميت إكس يؤول إلى زائد ما لا نهاية إكس ناقص إكس زائد واحد أسيس ناقص إكس زائد واحد. شوف مادام عندك نفس العبارة هنا ونفس العبارة هنا، تشوف القراءة هنا قاعدين نقراو فيها ناقص ما لا نهاية أسيس ناقص ما، تسمى كان عندك لو دروا هادي كامل تحطها صفر، وهادي وين تؤول إلى زائد ما لا نهاية النتيجة تساوي زائد ما لا نهاية. هذه طريقة أولى. كاين طرق بزاف، نعطيك طريقة ثانية بالك تعجبك خير من هذه. ليميت طريقة ثانية، ليميت إكس يؤول إلى زائد ما لا نهاية، عندنا هنا إكس ناقص إكس زائد واحد أسيت ناقص إكس ناقص واحد، هذه هبطها لتحت تساوي ليميت إكس يساوي زائد ما لا نهاية إكس ناقص إكس زائد واحد قسمة أسيس إكس زائد واحد. شوف معايا بالك هادي خير. شوف نتا هنا أسيس زائد ما لا نهاية زائد ما تساوي زائد ما، كيتقرا مقلوب زائد ما أسيس زائد ما تساوي صفر. المهم ضمن لي اللي في الأس هنا هو اللي في الأس هنا وخلاص. دونك نتا هنا كيف كتقرا فيها هادي، حنا قاعدين نقراو فيها زائد ما لا نهاية على أسيس زائد ما لا نهاية، وقلت لنا اللي في الأس هو اللي في المقام صح. تسمى هادي عندنا الحق النتيجة واش نكتبوها؟ صفر. هادي تؤول إلى صفر وهادي تؤول إلى زائد ما لا نهاية، النتيجة واش تساوي لنا؟ زائد ما لا نهاية. هاي طريقة ثالثة. الطريقة الثالثة تشبه لهادي، راح ندير تحويل متغير. تحويل متغير واش دير هنا باش تكون النهاية أوضح؟ ركز معايا. ليميت إكس تؤول إلى زائد ما لا نهاية، عندي هنا إكس ناقص إكس زائد واحد في أسيس ناقص إكس زائد واحد هاكا. واش راهي تكون هادي إكس زائد واحد هادي نحطوها أو نسميوها أو، تكون هادي نسميوها أو وهادي نسميوها أو، تخرج النهاية كيما ما فين نقراوها. داكور. بلا تقدر تسمي هادي كامل بها بالإشارة، سميها أو بها بالإشارة لازم نسهل لك. بوضع أو واش يساوي؟ ناقص إكس ناقص واحد. مال الإكس واش؟ هاد الإكس هادي هنا وهادي ديها ليا، واش معناتها؟ معناتها إكس واش يساوي لي؟ ناقص أو ناقص واحد. زعما راح تولي النهاية تاعك تولي هكا ليميت
إكس يؤول دقيقة نساكن إكس تاعك يؤول زايد ما لا نهاية. الإي وين يؤول؟ كي إكس يدي زايد ما مضروبة في النقص وساهي ناقص ما لا نهاية. تسمى لما إكس يؤول زايد ما لا نهاية مالا الإي وين يؤول؟ يؤول ناقص ما لا نهاية تولي النهاية هكا كتبها طول إي يؤول إلى ناقص ما لا نهاية. تسمى متهضرش معايا دوكا خلاص بالإكس بدل عليا كلشي. تسمى هادي بدا بدلي من هادي تكتب في بلاصتها هادي واش نكتب؟ ناقصة إي ناقصة واحد هادي هي الإكس تاعك. ومن بعد ناقص هادي هي هادي ها هي ولا نكتبوها طول زايدة وحطيناها بها بالناقص إي زايدة إي والسيسم هذا إي. خلاص هكا تاني ساهلة هكا تاني صحيحة نورمال. شوف معايا هادي ناقص سيس ناقص 100 تؤول إلى صفر ها. وهنايا الناقص مضروبة في الناقص واش تساوي؟ تساوي زايد. النتيجة واش تساوي؟ زايد ما لا نهاية. أنا رايي نعطيك رايي أن هذه هي الطريقة اللي أنصحو بها. الطريقة الثانية هي اللي تجي ساهلة للولاد. داكور أنا ننصح الطريقة الثانية وهنا كل واحد يشوف واش يخرج عليه. أوكي زدنا قساما. هاهي بجوار ناقص ما لا نهاية. بجوار ناقص ما لا نهاية كاينة مشكلة. شوف هنا ليميت اف اكس لما اكس هو الى ناقص ما تساوي ليميت اكس ناقص اكس زائد واحد وسيس ناقص اكس ناقص واحد. كاينة مشكلة هنا بمعنى حالة تاع نسعين هادي يا جماعة ناقص ما تساوي زائد ما لا نهاية وناقص ما تساوي زائد ما تسمى هادي كامل وين تؤول إلى زائد ما لا نهاية وهادي وين تؤول إلى ناقص ما لا نهاية. هنا كي تجمعهم واش راح تلقى؟ تلقى حالة عدم تعيين. رانا أمام حالة عدم تعيين من شكل ماذا؟ من شكل ناقص ما لا نهاية زائد ما لا نهاية. ماهيش ضربة جمعة ماهيش ضربة طونسيون. هنا في إزالتها نعطيك طريقتين. الطريقة اللي فرضها عليك في الباك هذا 2021 قال لك خرج إكس عامل مشترك عطاك واحد العلاقة وقال لك راهن عليها. معليش تتعلم لقاها وحدك بلا من ديك العلاقة تاعو. خرج إكس عامل مشترك برك تلقاها هاي إكس ناقص ما لا نهاية خرج لنا تشو إكس منا تخرج إكس مضروبة واش يبقى في بلاصتها واحد ناقص هنا واش يبقى في بلاصة هادي واحد وهادي ما عندهاش قسم لها زايد واحد على إكس في أسية ناقص إكس ناقص واحد صاي توفى المشكل تاعك. هادي ندوها لكم في الباك قالك تحقق أن اف إكس هادي هي هادي. أنا ما حبيتش نمدها لك أنا تعلمت تخدم وحدك خير. هايا شوف طرا شو فيها المشكل ولا لا. هادي وحدة على ناقص ما تساوي صفر والسيت ناقص ما هادي كامل وين تؤول زايد ما لا نهاية. تركزة هاي زايد ما لا نهاية مضروبة في القوس هو عنده علاقة بالإشارة تسمى نتيجته هادي كامل يعني المقصود هادي كامل واش تساوي ناقص ما لا نهاية. زيد هاد الواحد ما عندوش معنى درك هادي اللي برا وين تؤول إلى ناقص ما لا نهاية. ناقص ما في ناقص ما واش تساوي زايد ما لا نهاية. خلصت هذا المكان مش حاجة. هادي تخرج إكس عامل مشترك مش حاجة جديدة علينا يعني مش حتى يعاونك يعني باه تلقاها. داكور نعطيكم طريقة ثانية. الطريقة الثانية قادر دير تحويل متغير. تحويل متغير تحط الأس هو أو تحويل متغير بوضع طريقة تكبير تساوي ناقص إكس ناقص واحد ناقص إكس ناقص واحد. مالا الإكس واش الإكس هنا واش هاد الإكس هنا إكس واش يساوي ناقص ناقص واحد. قلنا لما إكس يؤول إلى هاي بالديتاي يؤول إلى ناقص ما لا نهاية الأو تاعنا وين يؤول إلى زائد ما كيما خدم زكبيل طريقة تشبه زكبيل. هايا تصبح النهاية فراح تولي النهاية تاعنا ليميت نهضر مع دوكا بلغز أو يبداها منا أو تؤول إلى زائد ما لا نهاية نحل عليها لي زيكس بكل إكس هنا واش يولي ناقص ناقص واحد ومن بعد قلت لي ناقص إكس ناقص واحد نحطوها زائد في أسيس في أسيس فوالا
هاي ولات العبارة أبسط من اللي مدونا، على بالي هنا بعد التعويض مازالت ناقص ما لا زايد مايا، بصح نقدرو نفريو المشكل هذا. تقدر تزيد تخرج لي هنا برك الإعلام مشترك وإنسى هذا ما كان، بس ما توصل. ها كي تخرج انت الأو كعامل مشترك واش يبقى لك؟ يبقى لي ناقص واحد. ناقص واحد على أو زايد واش؟ زايد أسيس أو. فريت هذا ما كان. سي بون، دوك تلقى نفس النتيجة السابقة. هاي عوض، متنساش الأو هنا يساوي إلى زايد ما لا نهاية، درنا تفعيل متغير. ناقص واحد على ما لا نهاية تؤول إلى صفر. أسيس زايد ما تساوي لي زايد ما لا نهاية. ناقص واحد مهمل معاها، وهذا وين يؤول إلى زايد ما لا نهاية. زايد ما يضرب زايد ما تساوي زايد ما لا نهاية. هذا المكان. سي بون جماعة، اللي شاهد لي دو فيديو هادو بإذن الله راح يوصل للطوب في النهايات، والله أعلم. تبتو معلومات نلتقي الحصة القادمة، وكيف السلام عليكم ورحمة الله.